فيه 150 زلمه بلبنان بيعملوا حولهم زعلانين من عبكره ومن عشيه بأوسمة. عني أوسمة مسؤولية الفقراء ومنعني مشوا البلاد، وهي التفاحة نحن مثل ما عنا ياخذ عنا هيك. نحن بدي اسألك الخس منين عن جاي؟ والبندورة منين عن جاي؟ واللي عن يجي من عن نحن عن نستهلكه عن يجي لعنا منين؟ ما هو من دول؟ ها؟ نحن الدولة بتاخذ منها الحب تفاح. وين المصريات؟ ما بقى معنا ليرة نحن ليرة راحت. رعيان البلاد بيعملوا حولهم مختلفين مع بكره، من عشيه بتعشوا سوا، لكن البلاد ايش بدها من الليمونه للزيتونه للتفاحه. تفاح وصلنا لهان شغله عمرناها بس وقفت بقى فينا نطير حجر على السقف. وقفت الاسعار، وقفت الدنيا اليوم اللي حط له حيط كبود وحيط $1,000,000 وعمل جنينه وشغل وحار. شوي اليوم صار يستطيع يطلع على جنينه. ليش؟ لأنه ما في اسعار مثل ما قلنا. اللي حق كيلو 3000 ورقه، كيلو التفاح بحوالي 6 ورقات، ولاشترى عن يسعرونين على الأذاعة. في كثير ناقص بالدنيا. يوهو شو يا شرشورة؟ فتنا هني ما بيحبوا ينحلبوا؟ ما بيجوا بالدور لازم؟ عم اتعلم. اها يلا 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 بس هاتهم مظبوط. ايه يعني انت معك اسرع شوي بس. انا طيران من الصف. جربت تعلمت. حلب البقرة أهيئ من المعزية. كنت عم تخبرني خبرية مهضومة، قلت لي أنا حكيم سنان وحدة وبظبط سنان على طريقتي. خبرني هالطريقة يلي لازم أنا أتعلمك يا حكيم سنان. وقت اللي بجاني درسي بالحالة فيني طلع حكوين ولا سيجارة وبحط علي، يعني ما كانوا السين هاي، بس هودي لما اروح منن العصب تخ وتخ. لكن الكاي ما في احلى منه بالدنيا. بتاخد سيجارة بتحطها 15 دقيقة على السنان. خليها ايه تتكويت وتبلغها تنفع. حلو. خبرني عن هالايام، الفرق بين هالبيت اللي قلت لي عمرته على البغل، هالحقله يلي انت عشت فيها وربيت فيها من سنه الثلاثينات، وما كان في سيارات وما كان في تليفونات مثل هلا. كيف كانت الحياه قبل وكيف واكبت تطورها؟ وقت اللي جينا بدنا نعال هيدي نبقى ننسى مشادر او جدي عمل كوخ تحت خشب. جينا ها نتفه صار في بطون هبدا لايك لك قديش وسمكن طلع بالجو. كان في ماده بالبطون لك قديش وسمكن. هلا هاي صار 55 سنه ما ينزل هالقد. كانوا يحطوا ماده بالبطون. هلا اليوم ما في ماده. اليوم اجى عملت البيت وما عملته عقصاور ثاني يوم بيرشح. في نبع باين حكيته بشر اللي معه 200 راس مواشي 300 يسرح من هون بالحسويد
النبي حكيت يسقي ويرجع عفي ساجرة يحط مخه تيفهي مخه فيها. يعني بلشت من سنة الخمسينات الأربعينات وبلشت الخمسينات صارت العالم تحط ناصبة أو لك بتعيش هام تعمل حاب. ما بعرف جربنا عملت حاب والحبة قويت وحبة مهمة طلعت مهمة فوقانية. كيف قال لي أنا مهندس زراعة. قال لي حاطين التفاحة اللي هي بتأدي بالمجموعة العالم يعني بالدول. قال طلعت أدي بتفاحة هي المضغة تفاحة الشجرة. هلا أنا حكيك صفيت حكيم. عشان لك عنده حصان عمي حصان من الحلوين لقيته مسمم على باب النبي عند الكنيسة هان تحت. املوا ايده املوا ايده قطعت اقولكم ومي مسقعه كثير هام تجمد عنين العرق بتصير بيضاء بالمي تجي حطيتها النبي مرت معون هيك صرنا ندلق تغرق الباغل بالمي المسقعه فش جوال حلي شعره مي المسقعه ضد السام. حلو ما كنت اللي عارف. بتمد بالبدن قطعت تمد بالبدن. ما كنت عارف. على الجبران خليل جبران كانوا يعطوه جنسيه غير لبنانيه ورفض. ايه لكن ما رفض. ما قلت لك ايش قال لهم؟ خبرني شو قال. قال لهم جاوا بدهم يتحايلوا علي قالوا له هيدا كاره هيدا هان تمضي قديش بدك مال. قال ليش بدي المال؟ قال بتعمل جنسيه امريكيه بنعمل لك جنسيه امريكيه. قال لهم اليوم روحوا على بكره تعال. جاوا ثاني يوم اكثر مؤرخين سالوا قال لهم بدي اسالكم سؤال من هو اللي بينكر امه منكم؟ الام بتنكر. اخواتنا الشيعة تقول له هذا ابنك بيقول لك يا اخي اجى صدقت الوالدة. عرفت ايش معناتها اجى صدقت الوالدة؟ الوالده الاساس يعني اجى ما كانت هي يعني مزبوطة. ولا له كانت بشري الاساس او لبنان الاساس. هلا قال ما بقى نعرف. خبرنا عن بشري الايام القديمه، قاعدين بهالهوايات طقس بعقد 1800 متر علو عن سطح المي. مش معقول شو حلو. انا بعيش 100 سنه هون ولا هم ولا مصيبه ولا اذا في انترنت ولا لا. خبرني ايام زمان كيف كنتوا تطلعوا الاغراض لهون؟ ما كان في سيارات، ما كان في عجل. كل انسان عنده عقل بالعالم بيحملهم واللي ما عنده عقل بالعالم ما بيحملهم. لازم نعملها يعني. العقل بيعملهم. دولتنا سندها صغير بتشد على الفقير بتشنق الفقير وبتوقر الغني. حلو. يعني بس حلو لبنان. يعني يالا قال له ضربوه على بطنه ضربوه على بطنه قال يا ظهري اللي عنده زعيم ظاهر ما حدا بيحكي واللي ما عنده ظاهر عشان ايه. حلو لبنان ما تقلق. لبنان ما في احلى منه بالدنيا بالكون هاول الغيمات والاشقات ها والزرق بالجو وسفاوة الكون. لبنان في احلى منه. احلى بلد بالعالم. احلى بلد بالعالم وحتى شعبه اذكى عالم بالعالم. مظبوط. الشعب اللبناني فايق على العالم كله. فايق على يعني كيف فايق على يعني فاق العالم. شو اللبناني اللي عايش باستراليا واللبناني اللي عايش بامريكا ما بتستشعروا العالم. صح. مع كل مشاكلنا ومع كل المصايب كله الموجودين وصلنا لها وبعده احلى بلد بالعالم. زهرنا بلبنان بعد بالحرب زهرنا لبنان. مظبوط. وجعوني اسناني يا حكيم. حط لهم سيجاره. الارض يا بي.
أنا بحب أقول لك كلمة قديمة، بيقولوا نسبة كنون الأول بتسبق من أول. النسبة اللي كانت عريشة وكانت تفاحة وكانت تصب كنون الأول، وتطلع عليها سقاء نتفة تقوم يعلق شلشة، ما تعلق شلشة قومت. وبعدين في إشجار بدها سقاء، الزوزعة بدها سقاء، اللوزعة بدها سقاء، الزيتونة بدها سقاء، هاي بدها سقاء. لازم تنسقى التفاحة مرة بالنهار؟ أنا سقيت 3 طهر بالسنة بالست شهور حسب ما شرك مي. هلا أنا مياتي بعدين طالع مي أنا. كم نوع تفاح عندنا بلبنان؟ في 3-4 أنواع. وهي بشري بتزرع نوعين، الأحمر والأبيض، شو بتسموهم هون؟ هاي بيقولوا لك جولدن، هيدي الجولدن، هاي ستاركن، وهي ستاركن. هاي كمان هيدا جانا الامريكاني مثل ما قلت لك. اليوم السوق اللبناني ما بيأدي انه نحن ناكل تفاح بس بلبنان، هال 3 مليون زلمه اللي هون ما فينا نخلص لا ما بتخلص، وضروري يظهر لبرا. ايوه هذا هو، حاول يمشوا. هيدا المشكله الاساسيه. المشكله الاساسيه. اليوم قديش عم ينباع كيلو التفاح؟ ما قلت لك من 10 كيلو، الصندوق 20 كيلو، يعني الكيلو ب 500 ليره؟ ايه. اليوم في صرخة، شو هي الصرخة؟ الكيلو ب 500 ليرة عم ينباع؟ ب 500 ليره ما عم ينباع، ما بدنا حدا ياخذها. كيلو بتتعب عليه، بتشتغل عليه كل سنة، بالاخر بياخذوا منك الصندوق ال 20 كيلو ببس 10000 ليرة. 10000 بكون حطيتها بصريف. وقديش بيبيعوها ببيروت؟ ما عشان هلا الدكان ما بينحضر علي، المحل لا بينحضر علي، بشارع الحمراء بيبيعوه ب3 ورقات الكيلو، هم بياخذوه ب 500. انت اللي تعبت عليه؟ لكن نحن اللي تعبانين عن طعمه، مثل ما قلت لك نحن رعيان عند 150 زلمه، 3 مليون. الصرخة اليوم انه التفاح لازم نلاقي له حل تيظهر برات لبنان، إيه؟ البلاد العربية تشتريه، ايوه اوروبا تاخده. انتوا اليوم عم تعملوه بالمواصفات العالمية، التفاح تبعنا مرشوش مزبوط ونظيف بيقدر يتصدر؟ هذا اليوم انت صفيتك حكيم، اذا فيها انظف منها بالعالم هاي الحبه، هان بالمنطقه هاي بمنطقه شري ما فيها انظف منها، ما فيها. وبعدين ما لها سعر، هيدي مكلفه. انا اخذت تفاحة قبل شوي، حفيتها، شفت لونها الاحمر يلي السفيه ابيض، السفيه مي غسله بيبرق برق، ايه. وكدشت الكتشه، المي اللي نزلت منها، السكر اللي بقلبها، ما بعتقد في تفاحة بالعالم اطيب من هاي. لا ما في لها. انا بيرم لبنان بقصر ولا ضايعه بقلدك اياها، واسالني على كل ما ضايعه شو منطقه وايش لهجتها. اليوم ما عم نقول للناس كلوا تفاح، لانه الناس عم بعتقد عم تاكل تفاح كفايه، عم نطلب من العالم يلي قادره تساعد هالتفاح لتظهرها من لبنان دهيرة وبعدين دواء وتساعدها. صاغ، اول دون دواء صاغ، وثاني دون هاي اللي بتاكلها على الريق ما تشرب فنجان قهوه، بتعرف انها بتصفي لك دمك من من المرض الموالح ومن غيرها. هيدي ما دواء، هاي دواء. ايه دواء. هيدي اليوم صرخه شخص مثلك بحب ارضه، عمرك 83 سنه، ربيت هون، تعبت على هالتفاحات مثل كانهم اولادك، ومثلك في الوفات الناس اللي عم بتعيش من هالتفاحه اللبنانيه يلي منا اخذه حقها، ايوه، يلي الناس ما بتعرف فيها، يلي نحن ببيروت او نحن المتمولين او العالم اللي عم تشتغل بالدوله ما عم بتوديها برات لبنان. ملايين من الكيلوات، لفات الاطنان. تفاحة لبنان عايزة مساعدة، هالدواء عايز مساعدة، لأنه بتكلف، كيماوي غالي، الدواء غالي، الشغل غالي، الفاعل غالي، الشغل عشف حوالي تتعتان 300,000، أنا 300,000 لم بدي جيبهم عشان ما بعت الرزقات ها. خلينا نبلش بكل واحد منا بلبنان شو بيقدر هو يساعد. فينا نعمل فيها مربى، فينا نعمل بتعمل أكمل هون. أنت بشو بتستعمل تفاح؟ أطيب مربى هي مربتها، مربى التفاح. ايه. بعدين عندك حكيم روسي، قول يا عمي القنينة الخل، التفاح،
هيدي دواء شافي للإنسان. هيدي لا تسأل ايش فيها. ماني عن أقولها حكيم روسي، ماني أنا حنا الشراني بالجول. لايك ما شاء الله، لايك يا حكيم. هان ايه حلوين. بكشوا حلوين مناسب يا حلوين. ذبحنا وبعدين دغري بتبلش تشيل اول شيء الجلده. هلا بقول لك كيف. شوف انت إلها طريقه، إلها سر، من وين في بتبلش؟ شيء ما له سر. في شغله بالدنيا ما لها سر. شايف اللي ما بيعرف يضرب بالشوكة هيزرع البلد وراه. ايه بده يكون معلم. مزبوط. ما حدا بيعيش بالعالم. حقك علي. كل انسان طب علمني تتعلم. مصلحتها فاهم منها. ها. إلك صحتين. خبرونا شيء طيب. عن شو؟ اليوم نحن موسم التفاح. موسم التفاح. فاح. أنا مبسوط بالقعدة باللقمة الطيبة بعزيك مع هالناس الطيبين عن جد. يا هلا بيكم. ما في منكم. يا هلا بيكم. كيفكم؟ صحة وأنا أهلا وسهلا فيكم. صرنا هون من الساعة 6. روقونا وغنجونا واهتموا فينا. وحلبنا وقطفنا وذبحنا وشوينا وشربنا. كيسك لك. أهلا وسهلا فيك ببلاد الأرض، مدينة جبران، مدينة التفاح، مدينة الحضارة، وكمان آخر شيء مدينة التفاح. هذا أهم شيء. تفاحة لبنان عايزتكن. حرام هيك تفاحة هالقد طيبة، هالقد حلوة، هالقد مشغول عليها ما تاخد حقها. المدغل بقلبها بتكفي. بلبنان وبرات لبنان خلينا نعطيها حقها، واللي قادر يساعدنا نصدرها. كيلو تفاح أكتر، تفاح لبنان.